بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد اللي غيكون حول أبرز التدخلات ديال المنخرطين في الجمع العام اللي داز ديال الرجاء البيضاوي. كان هناك حوار اللي مستفيض، كان هناك أسئلة، وكان هناك مستوى في الحوار، مستوى كبير. خليكم تشوفوا أبرز التدخلات. أخ، السلام عليكم. أنا j'ai deux petites questions concernant le suivi des joueurs et la question du recrutement. Aujourd'hui, vous avez dit qu'il y a deux joueurs qui sont prêtés en Afrique, avec un troisième qui est prêté للسوالم. Je voulais savoir qui assure le suivi de ces joueurs. Est-ce qu'aujourd'hui au Raja on prête juste pour prêter et parce qu'on n'a pas la capacité de payer ces joueurs? حيت 2, 3 ans, on a prêté des joueurs. Après, on les a laissés à leur sort. Il n'y a pas eu un suivi avec ces joueurs في les équipes prêtées ديالهم. ما تبعناهمش، ما كانش عندنا احصائيات ديالهم. كيسالي العام كيجيو للفرقه، كيترينو 15 يوم، صيفط ولا litige ولا résilié. La deuxième question, c'est concernant les recrutements. هذا العام درنا 9 recrutements, dont 3 اللي لعبوا, mais on va dire, allez, deux اللي كانوا au top, même pas au top, كانوا عندهم le niveau باش يلعبوا في الرجاء. اللي لعبوا malheureusement كاينين واحد les trois joueurs africains اللي لعبوا ما عطاوش الاضافه. Et après, le pire, c'est que il y a quatre joueurs qui ont signé, on les a jamais vus ni dans un match ni même dans la liste des convoqués. أنا, je voulais savoir, juste expliquez-moi, quel est le processus de recrutement d'un joueur au sein du Raja? On est engagé envers le joueur, on doit lui verser des indemnités. شكرا. Et هذوك les indemnités خاص يردهم هو الرجاء. OK. Merci. Juste pour rebondir. سولتي السي لا لا, juste pour rebondir sur les questions, pour éclaircir un point, il faut bien différencier entre un directeur technique et un directeur sportif. Aujourd'hui, malheureusement au Raja, ne le prenez pas personnellement, mais on n'arrive pas à différencier entre ces deux-là. Quand vous dites, c'est Ibrahimi, que l'entraîneur, il dresse un besoin, et vous, autant que membre du comité, avec les agents, vous, vous présentez une liste. Sur quelle base vous présentez une liste? Vous prenez les recommandations des agents. Les agents باغيين يبيعوا ويسينيو les contrats. Ils s'en foutent. Du moment que vous avez signé, vous êtes engagé. Pour moi, comment les choses doivent se passer? Quand un entraîneur émet un besoin, c'est au directeur sportif de prendre ce besoin et d'aller chercher, soit dans la pépinière du Raja, dans l'espoir. Parce que si on a ce potentiel dans l'équipe, on peut le présenter à l'entraîneur. دابا كتطرح السؤال وكتعطي الجواب. لا لا، حيت الجواب وبقى في السؤال. لا، اسمح لي، اسمح لي، حيت السؤال ديالي مزيان السي حسن، خليه السؤال ديالي يعطينا التوصيه، باش التوصيه ماشي ديالو. التوصيه، لا لا. لا، باش تعطوها المكتب الجديد. علاش لا؟ مزيان، لا لا، ماشي. C'est juste parce que j'ai posé une question sur le process, on m'a répondu sur la qualité de la pelouse. C'est pour moi, c'est illogique. J'ai parlé en général. Oui. فهمتي كيفاش؟ انت لا دويتي مع les recrutements، دويت معاك انا en général شنو كاين. ياك دويت على ال médical لان علاش ال problème le recrutement؟ هذه العمليه اللي حنا ربما فشلنا فيها، ربما ما نجحناش فيها. هذه الطريقه بني جينا ما كانش عندنا les moyens ديك الساعه باش غنجيبوا واحد directeur technique و directeur sportif اللي غادي يكون la cellule technique اللي غادا تشرف على le recrutement، ما كانش. المشكل اللي كان عندنا، كان عندنا un problème كبير ديالاش؟ ما عندناش كيفاش غادي تجيب حتى شي لعابه، وكنا حنا حابسين من les recrutements. كيفاش غتجيب حتى لعابه واللعابه ديالك ما مخلصينش؟ اذا كنا كنشوفوا بزاف ديال الجوانب اللي كاينه. اليوم القضيه تبدلات شويه، les litiges تخلصوا ربما، والمكتب اللي غادي يجي جديد ان شاء الله بهاد التوصيات ديالك وديال الاخوان ماشي بعيد، لان ربما يقدروا ينجحوا ويديروا des recrutements في المستوى الحمد لله، والفريق تزيد. هذا المهم اللي عندنا هي الرجاء تزيد القدام. نتفق معك. يلا. Alors. Ça. Pardonnez-moi, j'ai perdu le fil. Juste, voilà, pour moi, c'est le rôle du directeur sportif d'assurer avec l'équipe première le suivi de l'équipe. Parce qu'aujourd'hui, ملي كيجي un entraîneur اللي حتى واحد ما كيحاسبو footballistiquement، غيدير اللي بغا، غيدير اللي بغا. ومني l'entraîneur غيجيب تسعود اللعابه وما يعتمد على جوج ولا ثلاثة ويخلي لينا ستة لاصقين فينا، ما نجيبوهمش حنا. هاد الستة اللي كانوا كاع ما غيلعبوا كاع، ما غاديش حتى نشوفوهم pour moi. دابا d'après toi، شكون اللي غادي يقدر يحاسب l'entraîneur؟ Un directeur sportif. Un directeur sportif. دابا غادي يجي عند l'entraîneur، غادي يقول ليه ماك ما لعبتي فلان ولا ما لعبتيش فلان. Oui. دابا حنا l'entraîneur ديال l'équipe nationale، شكون ال directeur sportif اللي غادي يمشي؟ On parle pas de l'équipe nationale. على entraîneur ديال Je sais pas si vous connaissez. كاع les équipes. انا دابا شو واحد القضية نذكر معك، انا رانا مغربي، راك انت في فرنسا، انا عايش في المغرب. معك. لا، اسمع اسمع، نذكر معك. شوف، الله يخليك، رانا عايش، شوف، راك شي داكشي عندكم في ال PSG، انا كندوي على الرجاء اللي هي كتمثل il faut prendre le PSG comme un modèle. القدم، اسمع، الله يرضي عليك، وريني في المغرب شي فريق عنده directeur sportif و directeur technique، قولوا لي الله يرضي عليك. واخا، بلاتي. لا، ندير واحد النقطة نظام. غنجاوبك واحد الحاجه. غير واحد الدقيقه، الله يخليك، غير واحد الدقيقه، ما بغيتش، وخليني انا منظم. شوف، الله يخليك، غير ما يكونش un dialogue. C'est pas personnel. هذه علاش هاد la question كتجمع القاعة مزيان باش كاع الاخوان يعرف، راه هو قالها، كان بزاف ديال الاخوان بغا يقولوها. ماشي voilà، ماشي حيت فراقي اخرين ما دايرينهاش ما غنديروهاش حنا. غنختم غير بواحد الحاجة مكتوبة لهيه: وليظل الرجاء مثالا جديرا بالاقتداء من لدن مختلف الاندية الرياضيه. الله يخليك لما تعطي الاسم ديالك والسؤال من بعد. عصام خطابي، السلام عليكم، تحية لكاع المنخرطين. السؤال ديالي موجه بالخصوص للسي بهيج، حيت هو اللي كان مسؤول على la partie ديال ال digital في الرجاء، وبغيت نرجع plus précisément l'application ديال الرجا Connect. D'après l'explication، قال لنا بان هاد الرجا Connect normalement هي اللي غادي تخول للرجاء واحد المداخيل كثيرة في le futur. بغيت نسولو premièrement pour la sélection ديال la société اللي développات هاد رجا Connect، واش il y avait un code de déontologie qui a été défini et respecté à la lettre pour protéger l'intérêt ديال الرجاء؟ هذا السؤال الاول. ملي كنقول code de déontologie، carrément واش دارت appel d'offres؟ الا كانت دارت appel d'offres، في اين بلاصة publiات باش تكون الشفافية بالنسبة لكاع المنخرطين وكاع الناس اللي متبعين الشان الرجاوي؟ هذا السؤال الاول. السؤال الثاني دائما بالنسبة لراجا Connect، بالنسبة ليا les prévisions اللي غادي يكونوا من هنا le futur في la partie digitale ديال الرجاء، كيبان بان كاين le potentiel en se basant على le nombre ديال les followers في فيسبوك، في يوتيوب، في كاع les plateformes digitales. واش المكتب الحالي باش يتخذ القرار انه يسني مع هاد la société وي développer هاد l'application، واش خدا بعين الاعتبار بان راه يقدر يكون impact ماشي غير في ال court terme في ال mandat ديال هذا المكتب، ولكن carrément impact في ال moyen وفي ال long terme ديال الرجاء؟ شكرا. خليكم. باقي سي. اه لا، ما كاين مشكل. شكرا. جهاد اكرام، منخرط. عندي بعض النقاط en fait، ماشي اسئله، في le litige، لانه هو اللي كنفهم فيه شويه. تحدث الاخ قبل قليل على le rôle ديال le directeur sportif، directeur technique والمدرب. كنت دويت مع السي الاندلسي في اكثر من مره. كنظن باللي عندنا un sérieux problème، واش خاص بالرجاء ولا في العالم كله ولا غير في الكره في المغرب، اللي هو كيجي entraîneur كيجيب 3 4 5 6 10، كيمشي l'entraîneur كيدعينا، وكيجي l'entraîneur اللي من موراه كيجلس ستة وسبعة اللعابه. Et en application des règlements de la FIFA ou de la jurisprudence ديال الطاس والغرفة الوطنية لفض النزاعات، le fait انك ما تلعبش un joueur وتخليه يتهبطوا l'espoir، يمكن له يمشي du jour au lendemain. هذا الشيء عشناه في جبرون، عشناه في سيف الدين العالمي، كاين لعاب دابا الان غادي نعيشوه معاه. Pourquoi je dis ça؟ حيت هاد les litiges هادو انا وقفت عليهم بيدي. Donc on a besoin ان انتم مشكورين على اللي قمتوا به، انه عايشت مع المكتب المديري الحالي وشفت انه تحلوا مشاكل، ولكن كنطلبوا من الناس اللي غادي يجيو من موراكم انه il faut trouver une solution pour régler la relation entraîneur joueur club، حيت ملي كيمشي المدرب بعد عامين وكيخلي فيا 10 ديال اللعابه جابهم، je dois leur payer leur contrat jusqu'à la fin. Premier point. Donc il faut ما تقوليش السي ابراهيمي لا انا ما كاين حتى شي واحد ممكن يتدخل في المدرب. المدرب ملي كيمشي كيدعيني وكياخذ le reliquat ديال ال salaire ديالو وكيخلي فيا 10 عاد اللعابه الاخرين حتى هما كيدعيوني وكياخذوا reliquat ال salaire ديالهم. Premier point. النقطة الثانيه، دويتي لنا السي ابراهيمي على المشكل ديال بوعميره. Je m'excuse، بوعميره الا كان ما بغاش يدير التحاليل كنا نفصلوه، حيت بوعميره اليوم مشى وتبع la même procédure que جبرون وتعتبر حر. ما بعناه كيتسالنا عام ونص ديال les primes de signature وغياخذ عام من بعد، alors que يمكن كون فصلناه حنا اللي كنا ندعيو على ذاك العام اللي جاي من بعد. Donc خصنا تكون عندنا واحد النوع ديال، ما كندويش معكم مرة اخرى نتوما لانه في الحقيقة الله يحسن عوانكم جيتوا، كندوي على اي مكتب مسير كما بغى يكون. Si il faut être ferme avec les joueurs، il faut être ferme avec les joueurs، حيت اللي كيفرط كيكرط. ملي اللاعب ما كيبغيش يدير ال contrôle، ملي اللاعب ما كيجيش l'entraînement، انا je le gère، lui il ne me gère pas. ملي كيمشي كيدعيني، و ça on l'a vu ensemble، ما ربحنا الا نزاعات قليله. علاش؟ لانه joueur dès qu'on ne lui paye pas l'équivalent de 2 mois de salaire يقد يعتبر راسو حر du jour au lendemain ويعطيني. وهذه النقطة الثالثة والاخيرة اللي بغيت ندوي لكم فيها، هي راه خاص المكتب اللي غادي يجي جديد ولا en fait ça ce n'est pas propre au Raja، mais bon حنا اللي كتهمنا هي الرجاء. Arrêtons avec ces primes de signature colossales et qui n'ont ما نبقى ندويو بصراحه. غادي نجيب اللعاب غنسني ليه ب 15000 درهم ولا 20 ولا 30 ولا 50000 درهم شهريا، وكنسني ليه 500 مليون في العام ولا 400 ولا 280، كنخلص له le salaire mensuel، d'accord، ولكن راه à la première échéance non payée il peut être libre. اليوم كنطرح سؤال على المكتب المسير: est-ce que nous avons toujours été à jour في les primes de signature؟ Est-ce que le Raja a été une seule fois à jour في les primes de signature؟ La réponse est non. هذا شنو معناه في الميدان القانوني؟ وهذا الشيء عشناه، معناه انه حنا تحت الرحمة ديال اللعابه اليوم، ونقولوها ما عندنا ما نخبيو، اللعابه ديال الرجاء كلهم الا بغاو ils sont libres. Je m'excuse، ما يمكن لينا شيء نديرو. لا لا لا، واخا من دابا شهر لا les primes de signature عندنا كل. دابا السي ابراهيم يمكن بغاو، انا كندوي معاك، انا انت عارفني وانا عارفك مزيان. شوف، حنا دابزنا في زوج الملفات باش كنحاولوا نقنعوا الغرفة الوطنية لفض النزاعات واللجنة المركزية للاستئناف وحتى الطاس باش تميز لينا ما بين الاجر الشهري وما بين les primes de signature. قالوا لنا لا، si son salaire mensuel il est de 30 000 dirhams، انا بالنسبة لي un retard de paiement de 60 000 dirhams il est libre. Donc مرة اخرى شوية ديال الرزانه وديال التعقل في تحديد المستحقات المالية للاعبين، او لا راه ما عندنا والو. Je parle peut-être le langage de financier، راه عندنا بزاف ديال الحوايج qui valent zéro parce que nous ne pouvons pas، nous sommes dans l'incapacité d'honorer les engagements financiers du club. شكرا. السلام عليكم. نعم سيدي. تنشكركم بعدا على المجهود اللي اسم الله يخليك. خالد فكيرني. اول حاجة اللي غنقول لك السي الابراهيمي هو ان الانتدابات اللي درنا 99% ضعيفه. نهضروش على، اذا غادي نهضروا على واحد الشق كيتعلق بالمنازعات القضائية اللي خسرنا واحد الملفات كلفاتنا واحد المبالغ ماليه كبيرة وما استفدناش من اللعابه اللي عندنا، وجبنا لاعبين في هذاك المرتبة ولا في هذاك ال poste درجه ثالثه. نعطيك مثال جبرون، نعطيك مثال البكاري، نعطيك مثال بوعميره. هادو لاعبين بين قوسين، ما غنجبدش بوستاني، اللاعب اللي سينا في الرجاء ما تيلعب لا في ال seniors لا في les espoirs، ما غنهضروش عليه وما غنهضروش على لعابه اخرين. ولا كنت غلط تنتمنى تقول لي راك غلط. غادي نهضروا على السؤال اللي غادي نسول السي باهيج وتنتمنى تجاوبني بصراحة بلا ديالكم وفين تتسالي l'affaire ديال فاخير. خسرنا واحد 560 مليون، شكون تيتحمل المسؤوليه؟ كاريدو؟ لان ما تقولش لي راه المكتب السابق، راه في اطار الاستمرار هذاك الشيء راه طاع عندكم. قول لي فين كاين الخلل، فين كتبدا المسؤولية وفين كتسالي، وشكرا. السلام عليكم. تفضل سيدي، الاسم؟ حسن رزاعي. كنبغي نشكركم، نشكر السي الاندلسي على هذه المدة اللي على رئاسة الفريق بمعية الفريق ديالو، وعلى الشجاعة اللي تميزتوا بها، وربي سبحانه وتعالى جزاكم بهذه النتائج. لكن عندي سؤال. وعندي مؤاخذة. السؤال هو مجموعة ديال اللاعبين اللي سال العقد ديالهم ومشاو في ظروف ما عرفناش علاش، خلصناهم ومشاو خسيناو في فراقي وكيلعبوا. واش ما عندناش السياسة اللي هذاك الوليد اللي غادي يعاود يمشي لشي فرقه اخرى حنا نلقاو ليه فرقه ونستافدوا منه ونقصوا من دوك les charges اللي غادي نعطيوه، ونبقاو غاديين في السياسة ديال محمد فاخر؟ المؤاخذة، العمل اللي قمت به يشهد الله بانني اقول الحق، عمل جبار، ظروف قاسية وخدمته هذه باك. ولكن ملي كنجي انا غنوضع صبعي على واحد الجرح جديد اللي هو المقابلة ديال الامس. بالله عليكم، هاد المجهودات اللي قمتوا بها وهذاك التخاذل ديال المجموعة ديال اللاعبين وهذيك l'indiscipline اللي كتدور في ال vestiaire، وهذاك المدرب اللي ما قادش يضبط الامور ديالو في الحد الادنى، ما قلناش ليه يكون غوارديولا ولا يكون في الحد الادنى، ولينا كنشوف واحد التسيب لا يطاق، ما بقيناش قادين نتفرجوا في الفرقة. فمطلوب من هذا المكتب اللي جاي يوجد لنا شي قانون داخلي اللي فيه غير les amendes، مول الصفرا يخلص فابور، مول الحمراء، مول الحركة غير رياضية لا غير لائقة على الشاشة وكيشوفوها الوليدات وغياخذوها مثال يخلص، وما يجيش شي واحد يبدا يلعب بهذاك اللوغو. وشكرا. اخوان، كما شفتوا التدخلات كانت رائعة والتساؤلات كانت رائعة، الجو كان رائع صراحة. هذا الشكل ديال المنخرطين ما تيزيد ياكد ان الرجاء بخير، وان شاء الله غتكون بخير، وان شاء الله هادشي ينعكس على النتائج ديال الفريق، وان شاء الله تكون من هنا الانطلاقة ديال الفريق ان شاء الله، ولما لا المشاركة في كاس العالم المرة الثالثة ان شاء الله، وتكون المسيرة حافلة. فملي تشوف هاد الوجوه، ملي تشوف هاد الناس اللي باقيين صغار، الناس اللي واعية، الناس اللي تتعرف شنو تتقول، فما تيزيد هذا الا يبشر بالخير، ونتمناو يكون القادم افضل. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.